الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أثمتنا تسمته نصح الخبر ونصح الصيام ونذكر ربي بمزيد من الأجر والمغفرة والثواب. استجب بإذن الله تعالى أم يرسم الحد أستاذنا الدكتور مسعود كريمبس راح تخدم الدرس ستوثليث نتعرف أمير أسن الحد أسن المرحبا يا الشيخ، وبارك الله فيك كيما خبرتي الكلمة. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله صحابته الكرام ومن والاه، وبعد أيها الأخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في سياق سلسلة الدروس هذه في شهر رمضان المبارك التي يتمحور حول الأسرة والعلاقات الاجتماعية، في نفس السياق الدرس سوف نواصل في هذا الإطار. واليوم سوف نتحدث حول اهتمام أو رعاية الإسلام لكبار السن، على اعتباره إحدى المشاكل التي تؤرق المجتمعات الحديثة. كنا تكلمنا إلى تذكروا في الدرس السابق، قلنا باللي إحدى الوظائف تاع الأسرة بين الوظائف تاعها هي الوساطة بين الفرد والدولة. قلنا أيضا من بين وظائفها التنشئة الاجتماعية، وقلنا من بين وظائفها أيضا وظائف تاع الدولة قلنا هي حماية أفرادها، الرعاية والحماية إضافة إلى التنشئة. وكاين هناك قلنا 4 فئات راهي ضعيفة والتي تهتم الأسرة برعايتها، وفي غيابها هذه الفئات تكون عرضة إلى، وفي هذا قلنا في غياب الأسرة هذا المنظمة أو الجماعة القاعدية، هذه الفئات تكون عرضة للهشاشة والضعف والانهيار. هذه الفئات ال4 عندنا الأطفال، عندنا المرأة، عندنا ذوي الاحتياجات الخاصة، سواء كانوا أطفال صغار السن ولا كانوا كبار، وعندنا أيضا المسنين. هذه الفئات ال4 التي تحظى بالرعاية والعناية الفائقة للأسرة. وفي غياب الأسرة هذه الفئات تكون معرضة قلنا للهشاشة. ما يهمنا في هذا الدرس هي هذه الفئة الرابعة اللي هي فئة كبار السن، التي أصبحت تعتبر مشكلة في الاقتصاديات الغربية وفي المجتمعات الغربية، على اعتبارها أنها مجتمعات أصبحت في طور الشيخوخة. ذات هذه المجتمعات الفئة أكبر من 40 سنة أصبحت تشكل أعداد كبيرة. عندنا مجموعة من الإحصائيات، إلى أخذنا مثلا ألمانيا، الدولة تاع ألمانيا الفئة فوق 65 سنة تشكل 21% من المجتمع، حوالي 17.5 مليون شخص. هذا إحصائيات تاع 2019. إذا كان مثلا شفنا في وهذه الأرقام هي مرشحة للارتفاع، يقولوا في ألمانيا يمكن تقدر توصل النسبة تاع كبار السن. لما نقولوا كبار السن عادة هما ياخذوا السن تاع التقاعد، هو السن المرجعي، فوق 64 سنة وفوق 65 سنة يعتبروا شخصا مسنا. هذه الفئة يقولوا قلنا اللي راهي تشكل 21% في ألمانيا سنة 2019. سنة 2030
تقدر توصل حتى ل 34%. وبالنسبة لهم هذه الفئة راهي تمتص جزء كبير من الميزانية أو من الناتج المحلي، قلنا من أجل رعايتها وتوفير الصحة، الرعاية الصحية والحياة العادية لمثل هؤلاء الأشخاص. عندنا مثلا في اليابان نلقاو أيضا نسبة مرتفعة. إحصائيات 2020 اليابان اللي يعتبر أكبر بلد اللي فيه يعني من ناحية النسبة تاع الفئة العمرية فوق 65 سنة، عنده 28% من السكان ديالو هم مسنون. ديجا في اليابان عندهم إشكالية كبيرة، خاصة هما عندهم الشيخوخة تاع المجتمع، عندهم العزوف عندهم المشكل تاع العزوف تاع الشباب على الزواج، عاد الناس ما تتزوجش صافي دير كاين الناس اللي كبار يزيدوا في السن، ولكن الازدياد ولا لي نوفوني هادو عددهم قليله جدا جدا. يعني الاحصائيه تاع 2020 تقول ان نسبه كبار السن في اليابان في الجابون 28%. هذا من إجمالي عدد السكان. عندنا إحصائيات تاع بعض الدول واحدة أخرى، نلقاو مثلا في إيطاليا يشكلوا 23%، عندنا في البرتغال 22%، في اليونان 21%، نلقاو فرنسا في أوروبا هي الأقل بحوالي 20%. السلام ورحمة الله. سنة 2018 يقولوا لي أول مرة، سنة 2018 لأول مرة صارت في العالم على الصعيد العالمي عد المسنين، يعني عد السكان فوق يعني في الكرة الأرضية في العالم، الناس اللي فوق 65 سنة النسبة تاعهم أكبر من عدد الأطفال اللي قل من 5 سنوات. أول مرة تصرف في التاريخ الإنساني في 2018، حيث ارتفع أو زاد عدد الأشخاص فوق 65 سنة عن عدد الأطفال أقل من 5 سنوات. وتمثل هذه الفئة حاليا يعني في العالم تمثل 705 ملايين نسمة. في وقت الأولاد أقل من 5 سنوات يمثلوا 680 مليون. وهذه الأعداد قلنا هي مرشحة للارتفاع، يعني من حوالي سنة 2050 يعني هذه الأرقام يمكن أن ترتفع. إذن هذا العدد هذا وهذا الديزيكيليبر بالنسبة للأوروبيين اللي صاري بين الفئات المنتجة اللي قد تنتج لي الفئة نقولوا من 18 سنة على حسب السن القانوني تاع العمل، من 18 سنة حتى 64 سنة، هي اللي راهي في المرحلة تاع الإنتاج تاع البرودكسيون، مقارنة بالفئة تاع 64 سنة اللي هي خرجت من مرحلة تاع الإنتاج. يقول لك إلا ما كانش أن إكليبر صافي يكون هناك مشكلة على المستوى العالمي ويحسبوها اقتصاديا. إذن بالنسبة لهم الشيخوخة حاليا أو الشيخ بالنسبة لهم في المجتمعات الغربية يعتبر مشكلة حقيقية، ولذلك لازم يلقاو الحل إما عن طريق تقليص عدد السكان ولا المهم الآليات التي يمكن يقوموا بها. راكم تعرفوا على كل حال الحديث الذي صاحب مرحلة تاع كوفيد على اعتبار أن الذين أطلقوا ذلك الفيروس كان هدفهم هو الإنقاص من عدد السكان، وخاصة بعض فئات معينة، يعني عدد السكان تاع الدول الفقيرة ومتقدمين في السن إلى آخره إلى آخره. هذا التصور يعني العام حول المسنين. عندنا إشكالية واحدة أخرى مرتبطة بها، يقولوا أنه سنة 2050 يعني عدد السكان فوق 64 سنة يلحقوا إلى 2 مليار، يولوا 2 ملايين نسمة. يعني إذا كان استمرت الوتيرة تاع التزايد تاع السكان بالشيء اللي راهو موجود
موجود حاليا. المشكلة الأخرى اللي موجودة اللي تعاني منها واللي حتى الأمم المتحدة كانت نبهت إليها، وهي إساءة المعاملة على مستوى العالم بالنسبة للمسنين. يعني كاين هناك اتساع. هذا أقول إلا تكلمنا على الإحصائيات، لأن الإحصائيات غير دقيقة، يعني ماشي كل إساءة تعرض إليها مسن بلغت إلى الهيئات المعنية وتم احتسابها في الإحصائيات، يعني العدد راح يكون أكبر. الإحصائيات المقدمة هذه تاع الأمم المتحدة تقول على الأقل كاين 15 حوالي تقريبا 16% 15.7% من المسنين عبر العالم تعرضوا أو يتعرضون سنويا للاعتداء بمختلف أنواع الإساءة، سواء كانت إساءة مادية أو إساءة معنوية. و64% من العمال الذين يعملون في مؤسسات الرعاية، 64% من الناس اللي يخدموا في هذه المؤسسات سواديزون اللي راهي تتكفل بالمسنين، دور المسنين ولا المستشفيات تاع الرعاية الصحية تاعهم إلى آخره، 64.2% من الخدامين تاع اعترفوا بأنهم مارسوا إساءة ضد مسن ولو لا مرة في حياتهم. 64% من الناس اللي يخدموا في هذه المؤسسات. علاش هذه الإشكالية مطروحة بالنسبة للمجتمعات الغربية؟ كاين هناك إشكال كبير على هذه الفئة هذه تاع راهي قلقتهم بزاف بشكل كبير. لازم يرفع في سن التقاعد، لازم يبحث على أموال باش يتكفل بالرعاية تاعهم إلى آخره. أصبحت هاجسا كبيرا بالنسبة إليه. ولكن لما نروحوا إلى المنظور الإسلامي دائما نقارن، قلنا لأن إحدى النعم التي أنعم الله بها علينا أننا مسلمين، أن ربي أكرمنا بهذا الدين. نروحوا للتصور تاع الإسلام إلى المسن وكيف يعاملون. إذن المشكل في الغرب مشكل عندهم هو في هذه الفئة. باركونتر في الحقيقة المشكل ماشي في الفئة هذه. الفئة هذه راهي فئة طبيعية ناتجة عن التقدم الطبيعي للإنسان، ماشي مشكلة، مسألة طبيعية. اليوم راني طفل، وغدوة راني شاب، لمن بعد راني رجل، لمن بعد راني شيخ. ستان باركور اللي نفوتوا عليه كامل، ما كاينش واحد اللي يفوت عليه. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبا. كامل نفوتوا على هذه المرحلة، ما كاينش اللي ما يفوتش عليها. إذن هي مسألة طبيعية. إذن المشكل وين راه؟ مشكل مش في وجود هذا المسن داخل المجتمع لأنه جزء من التركيبة الاجتماعية للحياة البشرية، وإنما المشكل هو في البناء الاجتماعي الغربي. المجتمع الغربي خلط في بعض المؤسسات القاعدية التي كان لا ينبغي له يمس فيها. كانت صارت هذه ابتداء التجربة هذه في الاتحاد السوفيتي سنوات العشرينات 1920 إلى آخره. كاين بزاف لعبوها فاهمين. قال لك المشاكل الأساسية تاع البشرية هي العائلة. علاش المشكل الأساسي تاع العائلة؟ قال لك باسكو الملكية الخاصة هذه لا بروبريتي بريفي الأصل ديالها هو لا فامي، والملكيه الخاصه هذه هي سبب المشاكل. الناس تداوس باسكو هذا يقول هذه تاعي والاخر يقول لا ماشي تاعك راهي تاعي. الور نحيو هذه المشكل، كلش راهو تاع ملكيه عموميه. لما نلغي الملكيه الخاصه اذن كثير من المشاكل داخل المجتمع يمكن ان نقضي عليها. وباش نقضي على الملكيه الخاصه لازم نقضي على العائله، وبداو في تفكيك العائله ووضع المؤسسات البديله، دور الحضانه، المدارس الى اخره. وقال لك في نفس الوقت لكي نحرر المرأة، لأن العائلة راهي رمز الاستعباد والمذلة. الرجل هذاك هو عبارة عن إمبراطور يضطهد الزوجة، يضطهد البنت إلى آخره. لا يمكن أن تتم حرية المرأة إلا بتفكيك العائلة وإطلاقها من إغلالها. بدأوا في البروغرام تاع تفكيك العائلة ابتداء من 1900 حوالي 23 24 حتى 27، ولقاو راحين يذهبون في اتجاه مجهول. سنة 1936 ستالين اتخذ قرارا بإلغاء كل القوانين التي كان يريد أن يفكك من خلالها الأسرة. عاود رجع إلى العائلة من جهة قال لا غير العائلة اللي ما نقدروش نتخلاو عليها.
إذن هما كانوا أرادوا أن يفكوا، ومن بعد هذا المسار مشى على كل حال، رغم أن بعض الدول كما نقولوا تراجعت عنه ولا باسكو شافتها داخله في نفق مظلم، إلا أن بعض التيارات الأخرى حتى في التيارات الرأسمالية، يعني مش غير التيار كما نقولوا تاع لاغوش، même تاع الضروات الرأسماليين كانوا يشوفوا كذلك في الأسرة، قلنا لأنها هي حجر عثرة أمام الاستغلال خاصة للمرأة، باش يحولونها إلى بضاعة، إلى سلعة. لازم يكسروا العائلة، لأن العائلة هي التي تقف، الأب والأخ والذي دائما يقف أمام المشاريع تاع الرأسمالية من أجل تحويل المرأة إلى سلعة. واش يديروا؟ قال الثاني العائلة هي، إذن التقى اليسار واليمين على أن العائلة هذه لازم نقضيو عليها. إذن وبدأوا في مشاريع تاع التفكيك بوجوههم مختلفة. ضاير هما ما يقولوش لافامي حاليا في الأدبيات ديالهم، يقولوا له الميناج. الميناج واش هو؟ زوج تاع الناس بامبورط واش يكونوا، الجنس ديالهم ما يهمش، زوج تاع الناس يعيشوا تحت سقف واحد. بالنسبه لهم هذاك اللي يسميوه لافامي، هما ما يسميوهاش لافامي باسكو يقول لك لافامي هذا سد الماضي، مام لو تيرم يقول لك هو عباره عن كلمه قديمه ما نزيدوش نهضروا عليها. اذا حاولوا تفكيك الاسره هذه، خربوها، ومن بعد واش صرا لهم ان ديزيكيليبر داخل البناء الاجتماعي نتاعهم. البناء الاجتماعي نتاعهم ما قدرش يستوعب بعض الفئات، من بين الفئات هذه هي الفئات تاع المسنين، لأن الفئة تاع المسنين لما كانت العائلة هي التي تتكفل بها، ما كان حتى مشكل. الأب ولا الجد ولا في سن معين عنده العائلة ديالو هي التي ترعاه وتقوم على شؤونه وتحميه وتحرسه إلى أن يتوفاه أجله. هما لا، لما زالت العائلة الشيخ هذا وين يروح؟ إذن يجب أن تكون هناك مؤسسة تاع رعاية، ولكن المؤسسات هذيك تاع الرعاية مع أشخاص أجانب خالصين على حساب السومة اللي يمدوا له. إذن هذا السيد هذا ما يقومش بهذا السيد كما تقومي في العائلة، أنت راك تقوم به باسكو باباك، بصح هو لا هو راه خدام، خلاص النسويع تاعو يروح إن شاء الله يموت ما يهموش في هذاك. واش صرا كي لا تذكروا لما تكلمنا في حصة في الدرس السابق، قلنا في كوفيد أكبر النسب تاع الوفيات في أوروبا، حوالي أكثر من 40% من الوفيات كانوا هما هذو كبار السن. علاش كبار السن؟ باسكو هربوا خلاوهم وحدهم في هذوك دور الرعاية، خلاوهم ماتوا وحدهم تما في من غير حماية ولا رعاية ولا أي شيء. إذن المشكل ماهوش في هذا السن هذا، السن هذا هو مرحلة طبيعية من الحياة تاع الإنسان يمر عليها الناس كل، وإنما في بناء اجتماعي غير طبيعي، في بناء اجتماعي مفبرك تمت إعادة هيكلته بصفة غير طبيعية، فأنتج مشاكل كبيرة ما قدروش يلقاو لها الحلول. نشوفوا الإسلام كيفاش يشوف لهؤلاء المسنين، يعني أعطينا لمحة فقط يعني على المجتمعات الأوروبية، والأرقام على كل حال أكبر تاع المسنين اللي عايشين وحديهم ويتعرضون للإساءة وما كاش اللي يوقف عليهم والرعاية ديالهم إلى آخره. هذه من يعني كثير من التفاصيل والإحصائيات باش ما نطولوش، نروحوا نشوفوا للوجه الآخر لأنه بالمقارنة يظهر. نشوفوا الإسلام يشوف إلى هذا المسن. أولا ينظر إلى هذا العمر على أنه عمر تاع بركة. لما تشوف السن تاع الآخر، النصوص الأحاديث الكثيرة التي وردت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم والتي يتكلم فيها عن فضائل السن تاع رجل المسن، إذن ننظر إليه على اعتباره بركة، والقيام على شؤونه هو قربة من القربات اللي يتقدم بها الإنسان إلى الله سبحانه وتعالى. باسكو لما نتكلموا ثاني عن الخدمة على المسن هذا والخدمة نتاعو الحقوق تاعو راهم درجات. كاين مسن أب، هذا راهو في أعلى درجة، يعني القيام عليه راهو في الواجبات، والتخلي عليه راهو من الكبائر، داخل فيما نسميه بالعقوق. كاين المسن الجار، كاين المسن المسلم، كاين المسن غير المسلم، وهذو كلهم عندهم حقوق. حتى اللي مسن غير مسلم عنده الحقوق تاع السن تاعو في الإسلام. والقصة تاع عمر بن الخطاب الله أكبر، الله أكبر.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. إذن قلنا الإسلام عنده نظرة مغايرة. علاش؟ لأن الإسلام قلنا حافظ على الأسرة. إذن بالنسبة ليه كبير السن هذا ماهوش مشكلة، بالعكس هو بركة داخل البيت، هو بركة. حديث تاع الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: خياركم أطولكم أعمارا وأحسنكم أعمالا. خيركم من طال عمره وحسن عمله. إنسان كيطول له ربي في العمر ديالو يبارك فيه ويصلح له تاني في أعماله، كبير وتايب طايع الله سبحانه وتعالى، يؤدي الواجبات تاعو إلى آخره، راه بركة. في بعض الأحيان حنا نتسائلوا، كان الشيخ محمد من قبل يحكي لي قال لي في لاكالكيولاتريس ما كاينش واحد البوطون يسميوه البركة. صح، تلقى واحد عنده يخلص 10 ملايين ولا 11 مليون ولا 20 مليون، يخلص 20 مليون، نهار كامل ويشكي ما ملحقش وكذا وانا راني في حاله وكذا. وتلقى واحد عنده يخلص 2 ملايين ونص ويقول لك الحمد لله وكذا. هذا اللي يسميوه البركه. علاش بالك هذا؟ لانه بار بوالديه، عنده بابا ويما راهم عايشين معاه كبار في السن، ما كاينش اللي ينفق عليهم ولا ينفق عليه، ما ب 2 ملايين ربي يبارك فيهم يغطي بهم النفقات اللي ما يغطيهمش تاع 20 مليون. اذن الشيخ المسن في الاسلام هو بركه، وخدمته تدفع البلاء عن الانسان، وهو قربة تقرب بها الله سبحانه، يتقرب بها الإنسان إلى الله سبحانه وتعالى. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول على اعتبار تاني المسن كنا هم فئة ضعيفة، هل ترزقون وتنصرون إلا بضعفائكم. بالك الخير هذاك اللي يجيك بهذاك باباك هذاك اللي راك قايم عليه في داره، نهار يروح هو فربما ذلك الخير اللهم إذا كان يعني نقولوا استمر الخير لطاعته، يروح الخير معه. نلقاو الحديث تاع الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويوقر كبيرنا ويعرف لعالمنا قدره. نلقاو مجموعه من النصوص في الحديث في القرآن وفي السنه لتحث على رعايه هذا المسن وتعتبر ذلك قربة من القربات. نشوفوا مجموعة من الحقوق اللي أعطاها الإسلام للإنسان للمسن، ولما نتكلموا على هذه الأشياء كأخلاقيات. الأخلاق كما يقول الشيخ محمد الغزالي رحمة الله عليه، يقول الأخلاق في الإسلام مش كما نفهموها شغل تحب ديرها تحب ما ديرهاش. كاين بعض الأخلاق اللي راهي في الواجب، يعني تعتريها الأحكام الشرعية. كاين بعض لما نقولوا مثلا الكذب كدميم، الصدق كخلق، راهو من الواجبات الصدق، ماهوش كي تحب ديرو تحب ما ديروش. إذن مجموعة من الأخلاقيات اللي أعطاها الإسلام وتعتبر حقوق من الحقوق تاع الإنسان المسن. الأولى هو كي تلقى واحد أكبر منك أن تبادره بالسلام. في الإسلام الصغير هو الذي يبادر بالتحية على الكبير، ماشي الكبير اللي يجي يسلم عليك. تلقى واحد أكبر منك أنت اللي تجري ليه، أنت اللي تسلم عليه. من حقوقها أيضا إحسان مخاطبته. واحد أكبر منك ما تعيطوش يا طاهر يا عمار يا قدور يا إلى آخره، أكبر منك تعيط له يا عمي يا كذا. هذه داخلة في الأخلاقيات التي حث عليها الإسلام، وهذا اللي تعطي التراتبية داخل المجتمع. لأن المجتمع ماهوش شامل، الناس كل ماشي كيف واحد كبير وواحد صغير ماشي كيف. المجتمع الذي يجعل هذه الفئات مع بعضها البعض هو مجتمع حنا نقولوا في تقدير البار ديالو
يسميها واحد عالم اجتماع فرنسي يسميها لانومي، يعني مجتمع أصيب بالفقر المعنوي، وهو علامة من علامات التحضر. لما تلقى طفل في بلاصتو، شيخ في بلاصتو، الأب في بلاصتو، الجد في بلاصتو، هذا علامة من علامات التحضر. يعني هذا المجتمع هذا راه فاصل في أموره، ولكن إلا لقيت الأمور مخلطة عرف بلي المجتمع هذا ما عنده حتى مستقبل، هذا المجتمع هذا ما عندوش راس. إذن هو مؤشرات تاع التحضر، أن تضع كل شيء في مكانه. واحد كبر عليك، واحد كبر منك، يجب أن تحترمه، أن تبادر بالسلام عندما تحييه، وأيضا عليك أن تتأدب وأنت تخاطبه. من بين آدابه كذلك أن توسع له في المجلس. مريح لقيت واحد كبير جاي كبير عليك، موضو تخليه هو يريح في بلاصتو. من بين كذلك الآداب تاع الإسلام، عود واحد كبير في المجلس خليه هو اللي يهضر، ما تروحش تسبق قدامه تهضر. كما نشوفوا درك مثلا في التقاليد الجديده هذه، كانت في الثقافات القديمه عندنا كان الانسان الصغير يحترم الكبير الى اخره. درك تبدلت المعطيات، تلقى الطفل هو بز قدام باباه، تلقاه يصدم قدام جدو ويتفرج معه عجبو الحال ويضحك فمه مفتوح لهنايا. يعني تشوفوا كيفاش رانا نتغيروا. من حق هذا الشيخ أنه يتصدر الأولوية للكبير، إلا حيث الشرع قال لنا. مثلا لما نعود في الصلاة في الإمامة، يا أمنا أقرأنا لكتاب الله، اللي راه حافظ ويعرف يقرأ واللي يأمن. هنايا هذه ما مفصولة. ولكن في الأشياء الأخرى، في الطعام، نعود قاعدين في الطعام في المجلس، خلي الكبير هو اللي يرفض المرة في الدمار الأول، يعطي الإعازة. ما تخليش مثلا طفل صغير يجري قدام جدو ولا قدام باباه يضيماري ياكل وباباه يتفرج معاه. هذه بعض المؤشرات اللي تبين على أن المجتمع من الناحية الأخلاقية سليم، ولا المجتمع هذا راه في تراجع. من الحقوق كذلك نتاع التي أقرها الإسلام، أقرها للإنسان الكبير، والرعاية ديالو، القيام على شؤونه والإنفاق عليه في حالة ما إذا كان الغالب ما عندوش منين ينفق، وهي واجبة على العائلة ديالو بالدرجة الأولى، ولكن ماشي غير على العائلة ديالو. في حالة ما إذا كان العائلة ديالو الغالب عليها، تنتقل شيئا فشيئا من العائلة الصغيرة إلى العائلة الموسعة إلى العائلة الأكبر إلى الحي إلى آخره. إذن نلقاو، وعندنا كثير من النصوص في ذلك. الرسول صلى الله عليه وسلم في أبو بكر الصديق رضي الله عنه في فتح مكة، جاب باباه باش يسلم على يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، جابوه كبير في السن إلى آخره. قالوا رسول الله صلى الله عليه وسلم هلا أتيناه؟ قال لكم قلت لي أنا نروح الدار. الرسول صلى الله عليه وسلم وما أدراك، كي شاف هكاك باباه أبو بكر الصديق والسن ديالو إلى آخره، أراد باش يجي لعند الرسول صلى الله عليه وسلم فتح مكة باش يسلم عليه. قالوا لا، قال لكم قلت لي أنا نروح للدار. قال له ما تجيبوش هكذا، تعبوا بابا كبير إلى آخره. عندنا القصة تاع عمر بن الخطاب رضي الله عنه، لما لقى واحد يهودي كفيف ما يشوفش، لقاه يطلب، قال لهم هذا السيد خير ان شاء الله وكبير، وقاعد يطلب. قالوا له لا، السيد هذا قالوا له او من اهل الذمه ما عندوش. قال لهم نهار كان شاب اكلتم شبيبته، وعندما اصبح في هذا السن تخليتم عنه. اسقط عليه الجزيه، هذيك الضريبه اللي يدفعوها غير المسلمين لبيت مال المسلمين، سقط عليه. قال لهم هذا انسان كبير ما عندوش مورد، ما يخلصش الجزيه. هذه الاولى. قال له يذهب الى بيت مال المسلمين، قال لهم اعطيوه ان بونسيون، بيت مال تاع المسلمين، ولا رجل يهودي فقط لانه رجل مسن لا عائله له. نشوفوا كيفاش الاسلام جعل مجموعه من الاخلاقيات ومجموعه من القواعد اللي هي مهمه جدا جدا باش للتلاحم تاع البناء الاجتماعي. إذن المشكلة اللي راهي موجودة ماشي كما يشوف الغرب، على اعتبار المشكل هو الارتفاع تاع عدد المسنين في العالم، واللي راح يلحق 2 ملاير سنة 2050، والعدد تاع الأولاد راهو قاعد يتناقص إلى آخره. لا، المشكل ماشي لأن هذه مرحلة طبيعية وهذه فيها موجودة عبر التاريخ دائما. المشكلة هو في بناء اجتماعي خربوا فيه، كان طبيعيا متناسقا وتم اللعب والعبث فيه، وهم يدفعون النتائج. هذا
أكتفي بهذا القدر. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يرحمنا ويعفو عنا ويغفر لنا، وأن يرحمنا في هذا الشهر المبارك، وأن يبارك لنا ويبارك لجميع من يساهم في هذا المسجد، سواء بالمال ولا بالعمل ولا بشيء. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يتغمدنا جميعا بغفرانه ورحمته. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله. مثلا الاستاذ مسعود كريم مسجد الشيخ السداوي تزيوزو صار على سوسيولوجي ديك التنظيم يقدر شي لا عن دروسيه ولا تساوي ثاني. بارك الله فيك استاذ، الله ينورك، جزاك الله خيرا على هذه الكلمات النيرة. حتى هذا السيول كان تجميل كمشطوح من الكريم رمزي السيول عمي القسم الاخضر، دابا القسم الاخضر يمكن هذا سيد كان كي قلت الكريم مصور هذا قرب على البرنامج هذا قلت السير الخضر إلا بما أنه ظهرني إلى الحاج سي الحاج مزيان أغلب الإنسان يقدر يشيدنا ماديا ومعنويا. كنت ديك البرنامج كاين رمضان مثلا عمي سعيد شعلان وكان غادي يقرب اسيف تكرم الناس ولا النساء. عمي سعيد شعلان مايله بارك الله فيك باش نسمح الاستاذ مسعود يقول لي مسألة روح خاطر ساعة كونفيرونس في كندا ان شاء الله بيوفقوا ساعة كونفيرونس في العشرة وليني دونك يعتذر لنا يروح في الزراعة عشان يروح سي الحاج نغني وسكاو الانسان اللي بالغاية ساعة من الانسان في ملي دي تيزيوزو كل يوم ذاك يوم اسكا ان شاء الله نسمح كما جرت العاده اسكا بعد فضيله المعرميه من كل ناس نسعى تكريماتي وبعدنا كي قام القران ديال الجامعه هكا نغني نكرم مالك سكرب بيت خشنا الدكتور صادق خليل غازكا من سيف كذا خذ موسيقى من نظام النساء هكا الطالب هكذا زرا يسنا التراويح دونك اكن ثز السنه الحسنه كثري القبيل انه نتكرم الطالب اسن 27 دونك وين هي النوال يوكل هذيك الطالب هكذا المشايخ يقدش يدس هاد القانون اسكا ان شاء الله هكا كينا بعد هكا الوقت كبير غادي نخدم شويه ولا كنجمع شويه الوعدين الطالب هكا مازال كيقرا يجا القرايه يقرا الليسي يسول يديك مع المرخ يقرا الليسي دونك يسمعوا غاني قردنا لا كل سيقيم يدنا اللي قرا دي زار كان يدنا 15 يوم دغا يكمل يدنا 15 يوم قلنا ديال القرايه الصحاب هنا قرا العيد دونك قلنا لا قضيه نخدم الحسن بالنا لكن هذا السنه تجميل ديال الانسان يعني في كد فوز بحمد الله تعالى يزول يسمع التراويح المشايخ ما بقاش الدارين وكل الكل التكريم اسكا ما يحيا ربي عز وجل هذا اللي قال في كذا اميال السنه 27 ديال رمضان هذا نحيي السنه الحميده هي وفق ربنا ما يحبه ويرضاه وخجع ربي من الذين خافون عليهم ولم يحزنون وخجع ربي ان شاء الله يقدرش الخير يقدرش الرحمه. الساعه تملي جوست زبر هذا الميت 8 5 هذا اللي قال في كذا ان شاء الله في 8 باش نسلي شي الحال باش نتعطي لا دونك كل فيها نخدم الدرس في 8 و4 في 28 دونك في 8 15 هذا اللي قال هكذاك ان شاء الله ان الحضاره كبير ان شاء الله هذه الكلمات الرمزيه قال ديال قمن يقول مسوي هذا قمن للتاريخ هذا قمن للتاريخ ان شاء الله هذا توفر هذا توفر يسموا لنا عقل نكتشم على التاريخ ولا الكلين ان شاء الله التاريخ ديال هذا المجتمع لنا
ويقد يشهد في الله يوم القيامة بلي العمل هذاكي خالص لوجه الله. القضية هي الفيرس المقصود الفيرس الرضا من سيدي ربي عز وجل بس. أخي جا ربي ولا خدم لي فرحا، أخي جا ربي ولا خوف عليهم وهم يحزنون، فكلوا في قلب الخير، فكلوا في قلب كل وين السلام المرد كل وين إن شاء الله نجحنا كورا ونقول أرنو ذي السجود اللي ونسوا بعود الطرف الجاني نقول إن شاء الله ديول الباك نسلو سجد الدولة ساعة الباك إن شاء الله توفقوا يفقوا إن شاء الله لازم تجيو النار. الشيخ مسعود الله ينورك بارك الله فيك على هذه المجهودات التي قدمتها لنا. هكا نوع شويه استعرفت غيري ثوي فهمنا كا ولي فهمنا راه سيت بليزير نساعد هذاك والسنه ديالنا زيدانا اثني جا ربي ان شاء الله خالصه لوجهه الكريم. هكا ان شاء الله نصفي لك بوكرنا هي ونوري تفرسي محاول هي اليوم اللي فاغ يبوي عاوني سولاد انت يصفي لنا يويس 1% المهم ولا شو راه يفعل النبي فاش ندير الموت. وكذلك الصحف وان شاء الله راني نبوي الاجر على سيدي ربي عز وجل. وما لقينا الشغل نغلو خطه العباده ديالنا ندعو ربي اخي يعفو اخي جا ربي ان شاء الله يقدش الخير هذا يعفو ربي الزلات لنا يعفو ربي تشطيب لنا. امين امين والحمد لله رب العالمين.